حلايميه وشفنا حلايميه. الان هل بعوده عطال وزفان la concurrence هي اللي فصلت، ام انه حلايميه لانه تزوج سمحت له خليته على الجهة عنده حلايميه؟ يقولوا باللي تزوج. تزوج، مبروك عليه. نباركوا له على كل حال بالمناسبة. الجهة اليسرى باغي يبداو المشاكل. صح. الجهة.